غادي نوجدو راسنا، غادي نبدلو، غادي نترينيو اليوم. السيونس غادي نقترح عليكم السيونس ديال الكتاف. اليوم لاصال خاويه، دونك دوكو غادي نحيد الموسيقى باش نقدر نشرح لكم كل اكزرسيس وينافسو كيسيبلي. كيف عارفين الكتاف فيهم 3 ديال الجويه، القدام، الجناب، اللور. دونك الا بغيتي يكون عندك شي كتف وشي سورتو شي فورما هارمونيوز مزيانه مقاده، خاصك تخدمهم لونسومبل. كل واحد عاوتاني وعلى حساب بوين فيبل ديالو كيبدا لا سيونس بالبوين فيبل اللي عنده. انا مثلا تنبغي نلعب على لا لارجور باش الجسم ديالك كيبان عريض، دونك تنبغي نخدم على اللاتيرال بزاف، على الجناب. دونك ما حد عندي لينيرجي تنبغي نبدا بهم هما الاولى. هادشي اللي مولف تندير دابيتود. صافي دابا واحد 3 ديال الحصص اللي بديت باللاتيرال، اليوم ما غاديش نبدا به، اليوم غادي نبدا بالقدام باش نشونجي. ما غاديش نبقى الحصص كاملين نبدا باللاتيرال، ما حد عندي مازال لينيرجي نقدر هاد المره نبدا بالقدام. الحصه اللي بعد ما حد مازال لينيرجي غادي نبدا باللور. دونك ديما حاولوا تبداو بالبوين فيبل اللي عندكم. ما حد عندكم لينيرجي تقدروا تهزوا الثقل، سي البلوز امبورطون، باسكو الثقل هو اللي كيكب الميوسكل، ولكن ماشي نابورت كيل ثقل. الثقل اللي تتميتريزي، الثقل اللي تقدر تخدم به اكزرسيس مقاد وموفمون مزيان. سا سيغا غيان انك تهز 50 كيلو في كل يد وتخدم اللاتيرال وتهز الترابيز اكثر من الكتاف. سا سيغ ستريكتومون اغيان، غادي غير تريسكي اون بليسيور. سي بور سا كنقول لكم ديما الثقل الواحد يتريني انتيليجامون، داكور. سا سيغا غيان انك تهز لاصال كامله وما تسيبليش الميسك اللي باغي تسيبلي. دونك ما عيناش اون انترتينينغ اون بري ورك بعد على باز. خديت قهوه، بنانه، عندي الكافيين ديالي، عندي الكابز ديالي اللي غادي يجيني كوم سورس دينيرجي بوندون لونترينمون. عندي قاعه ديال الماء كبيره غادي ندير فيها سكوب اونس ديال لي او ا اللي تناخذ مع عند سبارتا نوتريسيون حتى جيتو شي حاجه. ومع هادشي هنا عندي واحد هاد القرعه كانت عندي خاويه، دونك شنو خلطت فيها شويه الماء، درت فيها سكوب اونس ديال الكارنيتين ودرت فيها سكوبا ديال التسترول. التسترول هو داك البوستر ديال التستوستيرون. باش نتفاهموا سي ان بوستر تستوستيرون ناتوريل، داكشي بالعشوب، داكور. سي دي بلونط، داكشي كيصاوبوا داكشي في لابوراتوار وكيعطيوك بوستر تستوستيرون ناتوريل. واش هادشي خدام ولا لا؟ هادشي اللي بغيت نقترح عليكم بيانتو في اون فيديو. انا دابا تنجرب فيه صافي واحد 2 سيمانات باش خديتو، ولكن تنحبسو مالوغوزمون. تناخذو نهار، تنغيب 3 ايام. المهم انا غادي نمشي عليه واحد الشهر، غادي نمشي عليه على كل نهار ونعطيكم ديك الساعه الغوسونتي ديالي، نشوفوا واش داكشي واش كيلاق ولا ما كيلاقش. Take me now, she said, I wanna feel no pain. Just pin me down, she said, I wanna misbehave. اوكي غادي نبداو. سمحوا لي جاتني في شكل شاد الكاميرا باليمنيه ولا تنشدها باليسريه، ما عيناش. دونك بدلت حوايجي، القاعه ديالي كيف ديما لامباز. خصني نحاول نبعد الكاميرا باسكو تتبان لكم بحال مزوميه بزاف الوغ كو يدي راه بعيده، حيت انا دير لهم ستابيليزاسيون اوتوماتيك. و اون بارون دو ستابيليزاسيون مازال خصني نبدلها، خصني نشري ان تريبي باسكو واخا هكاك بالستابيليزاسيون تجيب لكم الدوخه، حيت ليماج عندي فلويد. شفتي كي دايره 60 ايماج بار سكوند، دونك فلويد. غير فاش ناكتيفي ستابيليزاسيون ديال الكاميرا تتزومي اوتوماتيكمون. دونك غادي نمشيو على اون سيونس ديال الكتاف. غادي نقدر نشرح لكم لي زيكزارسيس باسكو ما غاديش تكون موسيقى. ما كاينش شي اونترينمون بلا ما كان كرونو. احسن حاجه كرونو، تشد طون دو ريكوبيراسيون ديالك، تعرف شحال ترتاح، داكور. الريتم كاردياك خصو يبقى طالع في لاسيش ولا لا بريز دو ماس. خاصك تخدم شحال ما خدمتي ثقيل شحال ما مزيان. الريتم كاردياك ديالك خصو يبقى ديما طالع. دونك غادي ناتاكيو بعدا بان بتيت ايشوفمون. حوايج كيف ديما اوفر سايز راكم عارفين. دوبل اكس ال، هذا دوبل مع تريبل اكس ال. دونك عزيز عليا نلبس داكشي كبير غادي وتلبس الحوايج كبر مني. بيزامون اللي كانت تبعني شحال هادي عارف، بديت تلبس ديباردور باش بديت، دزت التيشيرت، دزت الكم، ودابا دزت السويد غادي تنستر راسي. ما فهمت والو، ما عيناش. دونك بتيت ايشوفمون فيت في غندير واحد 2 ولا 3 سيري ونتوكلوا على الله. غناخدو دي زالتير خفاف 4 كيلو 4 كيلو، وغادي نسخنو القدام ديال الكتاف 3 4 9 10. غادي نخدمو لاتيرال، نسخن لاتيرال
3 4 10 وغادي نخدمو اللور. دونك الوازو ندير الوازو شي باش نبان لكم مي فوالا غنخدمو الوازو باش نسخنو اللور ديال الكتاب. دونك هادي تنحسبها سيري وحده، غادي ندير 2 ديال لي سيري 10 في 10 في 10 دونك 30 غير. غادي نسخن القدام وغنسخن اللاتيرال ونسخن اللور. ليكزارسيس الاول دوك باش نخدمو القدام ديال الكتاب غنخدمو بلا بات ولا تخدمو بليزاتير. ليزاتير عشان كيبقاو احسن تخدم لي ميسكل ستابيليزاتور اللي ما تخدمش هنايا. علاش؟ حيت بليزاتير خاصك ديما تخلي اون سورت ان يديك ما تهربش فيك. دونك لي ميسكل ستابيليزاتور هما اللي كيخدموا في لا بال. دونك غادي نمشيو على السيري الاخر. غنحاول ندير واحد 8 ديال ريبيتيسيون. تنجيب ديما لي كود تنجيبهم من القدام باش ما نموتش ستريس على هذا لي كود ديالي. وغنتوكل على الله ديما كونترولي لا شارج ديالك. بسم الله. دوزيام اكزرسيس غادي نمشيو على اللاتيرال الجناب ديال الكتاف. دونك ديما لي كود يكونوا الفوق، ما تزيرش بلافونبا بزاف باش ما تهش بلافونبا. طلع مزيان كونترولي الهبطه. دوك هادي السيري الاولى. كاع ما تزعلاش. زاد وعيد دونك السيري الاولى بديت واحد شويه ثقيل كاين ماشي مشكل. دونك حيت بانت لي راسي غتعمر شويه ومحاول باش نقدر نفس لكم المهم ما عيناش. الاكزرسيس الاول خدمنا القدام، الاكزرسيس الثاني لاتيرال غنخدمو جنب، وغادي نمشيو للاكزرسيس الثالث نخدمو اللور وغنعاودو نرجعو القدام جنب اللور. دونك 3 لي فيسو 6 لي زيكزارسيس، كل جهه تعطيها 2 لي زيكزارسيس. وديك الساعه عاد تقدر تقول بصحه وراحه. Lord, thanks you. Sit, shake that ass like you want it, girl. Down low, flaunt it, girl. I just wanna smack it all around like I own it, girl. Sit, shake that ass like you want it, girl. Down low, flaunt it, girl. I just wanna smack it all around like I own it, girl. For a minute, play my limits, drink till we're sinning, baby. I'm ready to stay. For a minute, play my limits, drink till we're sinning, baby. I'm ready to go. فوالا دونك ثلث ساعه 150 كالوري. مشيت على واحد لا فيتاس غادي تنطلع تدريجيا توصل ل 8% في لابورت باسكو كيف تشوفوا لا عقبه تطلع الطابي باش نحسبوها بحال طالع تبغال. دونك 8% ولا فيتاس 6. غادي بديت ب5 طلعت ل6 بركه واحد 150 كالوري. ديك الساعه نقولوا بصحه راح بيان لا كوب بعدا راني زبلت انا ضرب كاسكيطه كلشي. المهم معليش اول مره غادي نحسن الجناب في حياتي. ابارمون جات مزيانه كل واحد واش كيقول لي الحياه بون دابا طوالت باسكو قديت لا كوب شي سيمانه دابا تتشوفوا في انستغرام حتى تصاور. دونك اش بغيت نقول لكم مزيان الكارديو كيف قلت لكم لا بريز دو ماس ولا لا سيش راه مهم بزاف. الكارديو كيخليك تخدم القلب ديالك موسكل حتى هو كيف تخدم الصدر خاصك تخدم القلب ديالك. هو اللي غادي يخليك غادي يعطيك الكارديو غادي يخليك ميم باسكو كاين شي وحدين فاش كيكونوا كيترينيو ماشي الموسكل ديالو اللي كيعيا
القلب ديالو كيعيا، تلقاه في السكوات واخا يضرب 200 فاش كيوصل لا دوزيام ولا تروازيام غيب ولا 4 5 المهم ما عليناش، تتلقى القلب ديالو اللي كيعيا ماشي الميوسكل ديالو. اي سا سي ضياع باسكو سي دي ريبيتيسيون اللي ما تقدرش دير. علاش؟ حيت القلب ديالك اللي عيا. دونك اوبليجي الواحد يخدم القلب ديالو. سي بور سا في لا بريز دو ماس تدير كارديو واحد 200 كالوري 300 حتى 400 كالوري اللي تقدر تحرق في السيمانه. دونك حسبوهم بحال هكا. اون بري بوست ورك اوت دونك عندي هنا الشيكر فيه جوج ديال لي كومبارتيمون، فيه هاد الجهه وفيه هاد الجهه. دونك عندي واحد الجهه هادي فيها كاربوتين، الكاربز يجي طالع مزيان بور لو بيك دانسولين، ومن الجهه الاخرى غنتسناو واحد 10 دقائق، ومن الجهه الاخرى عندي لا واي فيها جوج سكوبات ديال الواي، هي 60 غرام ديال الواي، وان اب ب 5 غرام ديال الكرياتين.